أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك ما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد الله إله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يأتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات ما في الأرض وما عنده ما في أنفسهم وما تخفوا يحزن بالله ويغفر لمن يشاء ويعز من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا وغفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وهي ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما أنزلنا من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة والعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولي الليل في النار وتولي النار في الليل وتخرج الحي الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش في الليل النهار رأت واشكا والشمس والقمر والنجوم مسخرة بأمره على الخلق ولم تبارك الله رب العالمين خذوا ربكم تعالى مخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وأدوا خطوة من رحمة الله قريب من المحسنين قل الله الرحمن أيام تدخل الأسماء والحسنى ولا تنبذلاتها بصلاتك ولا تخافت فيها والطيبين ذا سبيلا وأقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبر تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والسافات سفا فالزاجرات زجرا والتاليات ذكرا إن إلهكم رب السماوات والأرض ما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمون الملائكة الأعلى ويقذفون من كل جانب دورا ولم أذان باس إلا من قد فتح فعظم شام فاستغفر ما شر خلقا من خلقنا إنا خلقنا من طين لازم يا ما شدني والإنس استعظم من أخطار السماوات والأرض فأنفسوا لا لا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل إليكم أشواظ من نار وألواظ فلا تنتظرون فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيا الله سلام ذنبي ثم لا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جنة خاشعة متصدعة من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض والعزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بنا أحدا وأنا تعالى جد ربنا ما أعطاه صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفين الله شتاتا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ الناس ملائك الناس لا الناس من شر الوسواس الناس الذي في الناس من الجنة والناس